ليكن إجوا. مستعدة وموافقة على الخطبة روهان. كنت عرفانة وكنت متأكدة إنه دعاء رح تقدر تقنعك. كتير منيح دعاء، الله يوفقك ويبعثلك أيام حلوة. شكراً أمي، هذا كان واجبي. ألف مبروك. دعاء حيدر أختار، بتعرفي شو بحس لما حدا يمدح فيكي هيك؟ بحسه عم يمدحني إلي، وبفتخر فيكي. مبسوط لأنك بحياتي. شكراً كتير دعاء لأنك خليتي حياتي أحلى. شكراً لأنك احترمتي مشاعري. شكراً لك يا غزل. شكراً مرت أخي. نمشي؟ حبيبتي. ليش؟ شو القصة؟ كيف قبلت غزل تنخطب لروهان؟ مرت أخي، فكرت نجحت خطتنا، بس غزل شكلها واثقة من حالها. وهذا يلي مفكرته، بس لسه المعركة تبعنا ما خلصت. دعاء، ليش لساتك هون؟ وانتو كمان؟ أنا كنت ناطرك برا لأنه بدي إياكي تكوني جنبي. لازم نكون سوا بهيك لحظة. هذا عدا أنه هالشي طبعاً صار بفضلك أنتي. يلا خلونا نمشي. يلا أخي.